بسم الله والصلاة والسلام على نبينا رسول الله. السلام عليكم خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. وانتم تشوفوا الفيديو تاع نهار اليوم. سمعوا هذه اختنا مسكينه وليدها، يعني ما قدرتش نخلي لكم التسجيل كامل، كانت الحديث طويل ولكن شويه شويه برك مقتطفات تستمعوا شويه ونعاودوا نرجعوا معكم. نهاية حسن شوية. ايه الحمد لله. الحمد لله يا رب الحمد. مليح، خير من اللي كان. الحمد لله خير من كان، الحمد لله ربي حمد شاف والله فرحت بها كيما قالت ما توصلش الفرحة والله من قلت. الحمد لله يا العزيز، الحمد لله الحمد لله. كيف مليحة وليداتك مغدارك؟ الحمد لله الحمد لله قاعد بخير. حنا نسقسوا على طفل مسكين كبر لك وراه مليح، هذاك هو الصح. الحمد لله. انا تأمني بلي انا ولدي تعرض للعنف بابوه. من صوتو صافي خفف شويه من مع الظروف تاع بابا ميت والاخر هو كان يهدر سيدك ما يهدرش. شتي بابا اللي دات والله لا تأمني مازال زعما كنت قالنا غادي نقص له ما نعرف انا بشويه قلنا نقص له ان شاء الله صغير. قعدت قرايته وقعدت كل شيء عنده شيء عن ذروك هذا على قرايته وقعدت كل شيء. هذاك هو احسن تلميذ في المؤسسه يعرف يقرا ويحفظ. شتي كما كنتوا تسمعوا، خاص هذا الطفل مسكين يكمل باسكو الحاله تاعو صعيبه، فهمتوني خياتي؟ حالته صعيبه بالبزاف، على هذيك لازم يطول باش يبرى. ربي شافي كل مريض. حبيت نزيد نهضر لكم على، كانت اتصلت معايا واحد الانسانه دات عليا دواء، كان عندها قرحه المعده، ما لقات لهاش الحل، شحال وهي تجري باش عرفت باللي من سبب الخلعه صرات لها هذا المشكل. خياتي على بالكم باللي الخلعه راح يدير بزاف حالات، وبزاف اللي اولادهم رسبوا في الدراسه يعني يكونوا يقراو مليح، ولكن في اللي يكون يخافوا ويجيهم واحد الخوف يعودوا يرحشوا يعاودوا يبقى وحدهم ما يجاوبوش في الاجابه. على هذيك تواصلوا معايا بزاف نوع من هذا الناس اللي الله غالب، ربي يشفي كل مؤمن باذن الله تعالى. حبيت اليوم نعطيكم نصائح بزاف مليحه خياتي، بزاف تقوي المناعه. شوفوا مليحه، نحي لي طاش، هذه دارها واحد عنده لي طاش في لي برومون تاعو والحمد لله عطات له واحد النتيجه هايله، خرج من السبيطار مالغري كان في السبيطار، بصح هذه هي اللي نفعته الاكثريه. وصفة هايلة تنفع للسعلة، تنفع دوكا رانا في البرد، تنفع السعلة هذيك الصامتة تبقي تسعلي ما تحبش تروح ناشفة تحصل في الحلق، تنفع لاغريب، يعني تقوي المناعة ما شاء الله. حتى الناس اللي دير لاشيمي وربي يشفيهم ويعافيهم بإذن الرحمن، منيحة ليهم، تعطيهم مناعة طبيعيا يقدروا يبراو كامل من هذاك المرض. واش نحتاجو؟ ثوم الحمراء كما راكم تشوفوا اللي فورتها في الكسكاس، المهم طابت كما راكم تشوفوا. رجعت طريه، انا نشللتها ودرتها بالقشور تاعها، ما نحيدلاش القشور كما راكم تشوفوا. ومن بعد ما فورتها غطيت عليها الكسكاس هذاك باش تفور مليح، يدخلها طيب لداخل. واش راح نزيد لها؟ ماذا بيا ديروها ما شاء الله تعطيكم نتيجه هايله. بم هذه تقتل الديدان، اذا ما ضفتلهاش العسل درت لها غير زيت الزيتون تقتل الديدان. كما راكم تشوفوا درت حبيبات، زدت لها شويه تاع العسل الحر، ورايحه نحاول لا شغل نواسي عليها بالمغرفه باش نطريها ونلبسها، يعني ما نخليهاش هكا حبحب. وراح نزيد لها ملعقتين تقريبا تاع زيت الزيتون الحره هكذا، ونحاول بالمغرفه نمعص عليها كامل هذوك الحبيبات باش نتحصل على خليط يكون كريمي يجينا سهل في الماكله. كما راكم تشوفوا هكذايا نقدروا نحطوها في البلاره وناكلوا منها كل يوم، مغرفه الصباح تاع قهوه ومغرفه العشيه هكذا. شوفوا هذه الطريقه، الناس اللي عندهم لا طونسيون تاعهم تهبط لهم بزاف ينقصوا شويه من الكميه، ولكن صدقوني فيها نتيجه هايله، راح تعطيكم واحد المناعه ما شاء الله. شوفوا كيفاش انايا بعد ما تحصلت عليها كيما راهي. واش راح نزيد لها؟ شوفوا الخليط تاعنا كيفاش راح يجينا. اللي ما عندهاش العسل الحر تقدر دير غير زيت الزيتون هكذا بهذا الشكل. من بعد رايحين نزيدوا لها شويه تاع الزنجبيل، انا عندي الزنجبيل تاعي خضر
كنت غسلته وقشرت له هذاك اللحاء، هذاك القشر الخارجي تاعو، غير كرطو بالموس، يعني ما عندكم ما تقشروا فيه، الا قشرتوه راح يروح نصو، تسمى غير كرطوه برك كيما راكم تشوفوا. ومن بعد سكرفجتو في سكرفاج رقيق، ها هو ليكم كيفاش يجي، يعني غير كرطوه برك. من بعد راح نضيفوا لهذا الخليط، ما كاش اقوى مضاد حيوي يقوي الجسم ويعطيكم واحد المناعه طبيعيا قدو. على بالكم بلي هذاك الدواء طالع قريب، وعلى بالكم بلي هذوك الدواء تاع الجراجم وكامل هادوما رايحين يقتلوا البكتيريا النافعه في الجسم تاعنا، وهذيك البكتيريا النافعه ما تعاود تتجدد من على عام، يعني احنا رانا هلكوا في صحتنا. فهمتوا علاش؟ خصوصا دراري صغار اللي يجيوهم الجراجم، صدقوني غير هذاك الدواء راه يطيح الصحة يا خياتي. واش نقول لكم، راه يطيح هذيك المناعة المكتسبة عندنا، ربي سبحانه وتعالى، وحنايا رانا نواسيوها بهذوك الدواوات، دوك لي تيبيوتيك اللي يعطوه لنا طبيب والله ما يقول لك بلي راح يضرك. لو كان تقولي له راني نستعمل زيت الزيتون مع العسل الحر ما يعجبوش الحال، صدقوني والله ما فيها فايدة. هذاك الدواء راه يدمر الانسان، وبالوقت يولي ما يعطي حتى فعالية. ديري تشكك ما ديريش تشكك، ما راحش يفيد الانسان. بالكو الدمار. انا كنت سمعتها واحدة طبيبة هي قالتها، ولكن انا جست عليها وصح فعلا بزاف حاجة تعطيكم مناعة وراحة براو، والسعلة هذيك الصامتة تروح، وهدوك لي تاش في الصدر يروح، وهدوك النخام يروحوا، يعني فايدة صحة ليكم. بزاف الناس اللي راهي تمرض خصوصا مع هذا الحال تاع البرد والشتاء كامل يمرضوا كبار وصغار، نقول لكم بهذا الطريقه باذن الله راح يكون عندك صيدليه في دارك طبيعيا بلا ما تضر صحتك، بالعكس راح تقوي المناعه تاعك طبيعيا، وهكذا الجسم تاعك راح يتقوى على الامراض. فهمتوا خياتي؟ ما يضعفش، بالعكس يزيد يقوى. فهمتوا خياتي؟ جربوها، فايده صحه بلا الدواء اللي راح يدمر اكثر من اللي راح يفيد. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاعنا لنهار اليوم. رايحين باذن الله تعالى نتلاقى في فيديو واحد اخر، ونقول لكم اللي حبت الخلطه مرحبا بها، قبل ما يزيدوا يقواو عليها الاعراض. الخلعه راهي صعيبه، وقد ما تطول قد ما تزيد كثر تاثر على الانسان. مرحبا بكم، تلاقى في فيديو واحد اخر، سلام.